اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله بقى نبدا يومنا كده مع بعض. النهارده جبت لكم فكره بسيطه جدا واقتصاديه وفي نفس الوقت مكوناتها موجوده وسهله. انا بقى جبت ايه؟ جبت ب20 جنيه عسل، وجبت سمسم ب20، وجبت كمان فول سوداني ب20 بس. وقلت بقى بدل ما نشتري حاجات جاهزه وغاليه، لا نعمل مع بعض بقى خليط بسيط من العسل الاسود والسمسم والفول السوداني، ونشوف هيطلع معانا ازاي دلوقتي. يلا بينا بقى نبدا. وبص معايا كده بقى على الحاجات اللي انا جبتها. العسل الاسود ده ب20، والسمسم كمان ب20، والفول السوداني ب20 زي ما قلت لكم. يعني اجمالي المكونات كلها هي 60 جنيه بس. ودي بقى من الافكار اللي انا بحبها جدا، ان المبلغ بسيط ممكن نعمل حاجة في البيت بدل ما نشتري منتجات جاهزة ومش عارفين كمان مكوناتها ايه. اول حاجة كده هنبدأ بيها، هنجيب بقى كده المطحنة بتاعتنا، ونبدأ بقى نطحن السمسم وكمان نطحن الفول السوداني. بص بقى هنطحنه في المطحنة لحد ما يوصل كده للقوام اللي احنا عايزينه. معلومة كمان، لو عندكم الفول السوداني بالقشر بتاعه ادوه كده تحميصة خفيفة الاول وبعد كده اطحنوه. بس انا اللي عندي ده جاهز للطحن على طول. بص بقى فضيت كده السمسم كله، والمعيار بالكوباية هتلاقوا كوبايتين سمسم وكوبايتين فول سوداني. ده كده المعيار بالكوباية. طبعا لو عايزين تجربوا في نص الكمية جربوا. التكلفة هتكون عندكم 30 جنيه بس، حاجة ايه صغيرة جدا. عايزه اقول لكم النتيجه هتبهركم بجد، لانها طبعا فيها عسل اسود، والعسل الاسود مصدر للطاقه وبيحتوي على بعض المعادن زي الحديد والكالسيوم والبوتاسيوم. كمان معانا السمسم فيه يعني دهون مفيده جدا وبروتين ومعادن بيساعد على زياده القيمه الغذائيه للخليط بتاعنا. كمان الفول السوداني غني بالبروتين وكمان بيخلي الخليط مشبع ومغذي اكتر. الخليط كله يعني بيجمع ما بين الطاقه والبروتين والدهون، فممكن يكون اضافه مناسبه جدا للفطار او كسناكس يعني صغير كده في نص اليوم. فطبعا غير ان طعمه حلو، المكونات دي كلها يعني كل واحدة فيها فيها قيمة غذائية كويسة. طبعا بتدينا طاقة. وبصوا مش قادرة اقول لكم يعني، خاصة بقى للاطفال كده ياخدوا كده معلقة في على توست مثلا في سندوتش صغير، ياكلوها كده لوحدها. بصراحة هتكون حلوة قوي. لو الطفل بقى عنده حساسية من الفول السوداني او السمسم طبعا ما تقدميش ليه يعني الخليط ده. طبعا عشان لو انتي اكيد اضرب ابنك يعني او بنتك. فعايزه لكم بقى الوصفه دي مفيده للكبار وللصغيرين، وطعمها تحفه تحفه بجد، هتحبوها. جربوها وصدقوني مش هتندموا. كنت عايزه اقول لكم كمان اني انا السمسم طحنته برضو ما اديتوش الطحنه الكامله، اللي هو ايه، نص طحنه كده يعتبر مجروش. بيبقى طعمه احلى لما بيكون مطحون تماما يعني. شايفين بقى شكله بعد الطحن؟ الريحه لوحدها تحفه. ولو بقى نطحن السمسم ممكن نطحنه لوحده وبعد كده نحطه يعني نخلطه على الفول السوداني. هما الاتنين هخلطهم مع بعض كده عشان تكون الكميات متساويه. وهنزل بقى بالعسل كده واحده واحده لحد ما اوصل للقوام اللي انا عايزاه. يعني السمسم والفول السوداني من المكونات اصلا اللي احنا بنستخدمها كتير في البيت، وخصوصا لما نحب بقى نزود قيمة الاكل ونخليه مشبع اكتر. وبصراحة انا بحب الوصفات اللي مكوناتها بسيطة ومش محتاجة مجهود كبير يعني. خلاص كده بقى السمسم والفول السوداني بقوا جاهزين وحطينا عليهم العسل كده بالتدريج. هنجمعهم بقى يعني، هنجمع الاول الفول السوداني والسمسم زي ما شفتوا معايا، وهنزل بالعسل الاسود بالتدريج. انا كنت هنا قاسمه الكميه على 2، كنت عامله يعني عايزه اعمل بطرمانين، وقلت الاول اشوف الكميه يعني هتبقى حلوه معايا ولا اعمل بطرمان تاني. لقيت الكميه لسه معايا بزياده، فقلت لا هجمعهم ايه واعمل بطرمان تاني. في الاخر خالص انا هحط الاتنين على بعض يعني علشان يكونوا بقى كلهم يعني قوام واحد. عايزه اقول لكم تحفه جدا. طعمها يعني ما يتوصفش حرفيا. قريبة شوية من المفتقة البيتي، مش اللي بتتباع بره بتبقى ريحتها مزنخة دي وحالها ما يعلم بالله ربنا. لا قريبة شوية منها بصراحة. لو محتاجة عسل زيادة بقى نزود شوية، بس انا عايزاه يكون قوامه مظبوط كده ومتماسك يعني، عشان سهل انك تاخدي منه يعني بالمعلقة على طول. شايفين بقى اللون بقى جميل ازاي، والعسل الاسود مع السمسم والفول السوداني عاملين طعم حلو قوي. طبعا لو هتقدموها للاطفال خلوا الكمية مناسبة لسن الطفل، ومش لازم نبالغ في الكمية. هي اضافة غذائية مش بديلة عن وجبة الفطار مثلا او العشاء. بصوا بقى بعد ما خلصناه، شايفين بقى الخليط عامل ازاي؟ ممكن نحط بقى بطرمان كده نضيف وجاف ونستخدم منه كمية صغيرة وقت الحاجة.
وكمان ممكن يتقدم مع الفطار او مع قطعة عيش او توست كده صغيرة، حسب بقى اللي الطفل بيحبه. في سندوتش مثلا فينو. بصراحة حلوة قوي. انا شخصيا بحب ان ولادي يعني ياخدوها، يعني ياخدوا فطار متكامل، مش تبقى هي وجبة الفطار الأساسية بتاعتنا. يعني مش هنعتمد على الخليط ده لوحده، لا، ممكن بقى معاه مثلا سندوتش من ده، معاها كوباية لبن، حتة جبنة تاني في سندوتش، فاكهة بقى وبكده نكون حسب عملنا المتاح خلطة عندك. بسيطة جدا من حاجات موجودة عندنا في البيت. عسل اسود ب20، سمسم ب20، الفول السوداني كمان ب20، يعني كل الوصفة 60 جنيه، مش مكلفة خالص. لو عجبتكم بقى الفكرة قوليلي في الكومنتات ايه اكتر وصفة اقتصادية بتحبوها، اعملها لكم بقى في الفيديو الجاي. ولو اول مرة تشوفيني، انا نور عماد، ودي قناتي يومياتي انا والعيال، وبنشارك مع بعض بقى روتينيات ومشتريات وميزانيات وافكار كتير للبيت. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلك كل فيديو جديد انا بنزله. واشوفكم في فيديو جديد بإذن الله.